إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة. بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد متابعي قناة المفيد في الإلكتروتقنية. مرحبا بكم في درس جديد من دروس التي تقدمها قناة المفيد في الإلكتروتقنية. يعني درس اليوم سيكون شرح مبسط كما كتشوفوا قدامكم. يعني واحد الشيما يعني دابليكاسيون ديال ديماراج دو سونس. بغيت نشرح لكم في هذا الشيما. بان لي لو شيما سي بيان، يعني الشيما مقاد. هذا غيساعدنا في الشرح ديال يساعدنا في الشرح ديال هاد الشيء ديال دو سونس، ديال ديماراج دو سونس. بون، عندنا في ديماراج دو سونس اول حاجه كنفرقوا. عندنا واحد سيركوي دو بويسونس اللي هو هذا اللي قدامنا، وعندنا سيركوي دو كوموند ها هو هنايا مزيان. دونك هنا غنبداو بسيركوي بويسونس، من بعد سيركوي دو كوموند ديال لاليمونطاسيون 3 400 فولت، يعني 400 فولت 3 فاز. مزيان. دونك هادي باينه 3 فاز 400 فولت. مزيان. هاد الفاز 1 فاز 2 فاز 3. هنا عندنا هاد سميتو هاد السامبول. هاد السامبول فيه سيكسيونور، فيه بورت فيزيبل، فيه ديجونكتور ديفيرونسيال. هاد الديجونكتور هذا الديجونكتور اللي قدامنا هنا كيتسمى ديجونكتور موتور. هاد الديجونكتور موتور كيخدم لينا، كيدير لنا كاع هاد كيأسوري كاع لي فونكسيونمون ديال السيكسيونور، رولي تيرميك و ديفيرونسيال. يعني هاد الديجونكتور موتور كيأسوري لا بروتيكسيون كونتر سيرشارج، كوت سيركوي، ديفو دو ماس، مونك دو فاز. و كي اسوري لنا واحد لا فونكسيون اللي كيديرها السيكسيون، هو ايزولي لو موتور ولا لو سيركوي ديالي، ايزولي من يكون بعيد على لاليمونطاسيون. يعني اون فوا مثلا انا كنورك على هاد الحمراء كتطلع، هاد الكحله كتطلع. دونك هاد الديجونكتور كيبقى محلول. دونك لاليمونطاسيون ما غادوش ديال الموتور، ما غتكونش الالكتريسيتي، ما غتكونش. انا واخا ندير اون انترفونسيون هنا ونحيد هاد الخيوطه، ما نخافش على راسي حيت هذا طايح الديجونكتور كنقولو طايح. دونك ما تخافش. يعني دار واحد ايزولاسيون الكتريك ديال هاد تو لي كومبوزون، باش الا بغيت ندير اون انترفونسيون وندخل نقاد شي حاجه ماشي مشكل. بون، دونك هنا كما قلنا الديجونكتور موتور كيأسوري لنا هاد لي فونكسيون كاملين، ياك. بون، من بعد ديجونكتور موتور اش غيكون عندنا؟ حيت غيكون عندنا كما قلنا دي كونتاكتور ها هما قدامنا. كونتاكتور 1 ديال لو سونس 1، كونتاكتور 2 ديال لو سونس 2. كونتاكتور كما شرحتهم شنو هما كونتاكتور. ان كونتاكتور سي ان كومبوزون الكتريك سير ا كوموندي دي موتور. باغ اكزومبل حنا غادي نقولوا غير دي موتور، ما راه تستعملوا في دوطرو شوز، ولكن هنا كنهضروا على لي موتور. غنديروا دي موتور سير ا كوموندي لي موتور ا ديستانس. يعني الدور ديالو هو كوموندي الموتور، تحكم ليا في واحد الموتور بعيد. كيفاش غنتحكم؟ كما كتشوفوا هنا عندنا واحد الA1 وكاين عندنا واحد الA2 هنايا. كيفاش الA1 والA2؟ هاد لو كونتاكتور كتلقى عنده اون بوبين، وشيعه لداخل. هذيك الوشيعه شنو هو الدور ديالها؟ سي ان بوبين الكتروني. شنو هو الدور ديالها؟ اللي كتوصلها اون اليمونطاسيون. يعني حيت كل بوبين عندها اون اليمونطاسيون اللي كتقدر تسوبورتيها. يعني كل بوبين عندها اون اليمونطاسيون اللي كتقدر تسوبورتيها. باغ اكزومبل عندنا مثلا حنا في هذا الشيما عندنا 24 فولت، كاينين ديال 48، كاينين ديال 110، كاينين ديال 220، على حساب هاد لابوبين اللي كاينه لداخل هذا الكونتاكتور. سميتو في القناه غادي نلقاو واحد الشرح خاص ديال الكونتاكتور، باش يبان لينا سميتو. نلقاو ندير واحد فيديو غتلقاو فيه الشرح خاص ديال ان كونتاكتور كامل. المهم عندنا هاد الوشيعه دابا لداخل اللي كتوصل على ليمونطاسيون، كتسد ليا لي كونتاكت هنا باش يدوز ليا ليمونطاسيون هنايا، باش يدوز ليا لي 3 فاس كاملين. دونك لدينا وشيعه، باش نشرح بالعربي، لدينا وشيعه
هذه الوشيعة عندما يصل هذا التيار الكهربائي يعني تغلق لنا التماسات الثلاث الموجودة داخل الكونتاكتور، مما يسمح بمرور التيار الكهربائي إلى الموتور. هذا هو الشرح ديالها. دونك كيتسد ليا هاد لي 3 كونتاكت هما هادو، كيدوز ليا ليليمونطاسيون الموتور كيخدم مزيان. دونك حنا الموتور خدام، ولكن هنا عندنا دو سونس، يعني خصنا ان كونتاكتور ديال السونس 1 يعني سونس 1 والكونتاكتور ديال السونس 2، منحى الدوران الاول والمنحى الدوران المعاكس. باش نديرو هاد يعني باش نديرو هاد انفيرسمون دو سونس، باش نعكسو الدوران، باش نديرو تعاكس ديال الدوران، كنديرو غير اون بحال قلتي كنقلبو دو فاز. بحال الا شتي هاد الفاز دابا مركب هنا في جوج، الا شتي الفاز هذا راكب في جوج هنايا. الا تبعنا هاد الفاز فين غنلقاو راكب 6 جاي 6. واحد الفاز قلبنا هنايا، هنا هذا راكب في 3، ف لا سورتي ديال هذا 4. الا تبعناه غادي نلقاو غادي 4. هذا مزيان. هذا راكب في 6، الا تبعناه غادي نلقاوه راكب غادي لجوج. دونك حنا قلبنا هاد لي دو فاز باش يخدم لينا الموتور. هذا هو انفيرسمون، يعني جوج ديال لي فاز كنقلبوهم مزيان. ولكن واحد الحاجه، هاد لو سامبول اللي كتشوفو قدامنا، هاد لو سامبول شنو هو؟ هاد لو سامبول هو كيتسمى سامبول دو فيروياج. كيفاش فيروياج؟ هو واحد سامبول ديال الفيروياج ما كيخليش هاد لي دو كونتاكتور يخدموا او ميم طون. علاش ما كيخليهمش يخدموا او ميم طون؟ حيت الا خدموا او ميم طون، تصور دابا هذا خدام، هاد الكونتاكتور خدام وهاد الكونتاكتور خدام، عندنا هاد الفاز جاي ها هو غادي، ها هو غادي، ها هو شتي عندنا واحد لو كود سيركوي. شتي ها الفاز تبع لينا، هاد لو فاز اللي قلبنا دابا، هاد الفاز هو غادي هنايا، هذا قلنا مسدود غيمشي هنايا، ها هو الفاز مسدود، هذا مسدود، يتلاقى لنا الفاز مع الفاز هنا. شتي الفاز واحد لو كود سيركوي قداش. دونك باش ما يخدم ما يكونش هاد لو كود سيركوي كنديرو هاد الفيروياج. فيروياج فيه ميكانيك وفيه الكتريك. بون باش نديرو هاد الفيروياج باش كنديرو هاد الفيروياج كنديرو دابا الفيروياج فيه الكتريك، غتشوفوه في شيما دو كومبون. هاد الفيروياج كنديرو باش ما يخدموش لينا بجوج، باش اون فوا خدم الا اون فوا مثلا اكسيتا هاد لو كونتاكتور هذا ما تيكسيتاش، اون فوا تيكسيتا هذا الاخر ما تيكسيتاش. بون هذا هو الدور ديال الفيروياج. دونك شيما دو بويسونس راه باين واضح. نمشيو دابا لشيما دو كوموند. بالنسبه للكوموند كما تشوفوا جبنا هنا واحد لي دو فاز، جبناهم درنا هنا واحد البورت فيزيبل بور لا بروتيكسيون ديال هاد الترانسفورماتور. هذا الترانسفورماتور علاش درنا الترانسفورماتور هنايا؟ ترانسفورماتور بور ترانسفورمي هاد لي 400 فولت لواحد لا طونسيون، واحد لا طونسيون اللي سوبورتي بار لي بوبين ديال هاد لي كونتاكتور. كما قلنا كل مثلا عندنا هاد لي كونتاكتور كيخدموا ب 220، غادي نديرو هنا ترانسفورماتور ديال 400 فولت حتى 220. المهم حنا هاد لو ترانسفورماتور غير باش يسوبورتي لينا، باش يحول لينا لا طونسيون، باش يحول لينا يعني التوتر الكهربائي لواحد التوتر اللي كتحملو الوشيعه اللي كاينه في الكونتاكتور. بون بالنسبه لهاد لو شيما عندنا الكونتاكتور ديالنا عنده الوشيعه ديالو كتحمل واحد لا طونسيون ديال 24 فولت. دونك حنا هذا حولناه ل 24 فولت. من بعد كنديرو هنا واحد الانتروفيجيب بور لا بروتيكسيون ديال هاد لو سيركوي كامل. اون فوا كيكون واحد كود سيركوي كطيح سميتو الفيزيبل كيتضرب باش ما يتضربش لنا شي كومبوزون اخر. بون مزيان. حنا دابا ملي كنجيو هنا هذا النوتر باين بالنسبه لسيركوي بويسونس، هذا هو لو موان. حنا كنهضرو حيت هنا عندنا لو موان ياك، وهذا عندنا لو بلوس. لو بلوس جبناه اول حاجه كاين هاد لو كومبوزون. هاد لو كومبوزون في نظرك شنو هو؟ هاد لو كومبوزون
سي هذا لو كومبوزون هو اري دورجونس. كيفاش اري دورجونس؟ هذا اري دورجونس كيدار يعني تقريبا في الاندستري، اللي خدام في الاندستري كيلقى لي اري دورجونس. بالنسبه لي ماشين كبار كتلقى فين ما مشيت كتلقى اري دورجونس. اري دورجونس هو كديرو ديال الحمايه، اون فوا كتبان لك شي حاجه ماشي نورمال كضرب داك اري دورجونس كيوقف لو سيركوي كامل. هذا هو الدور ديال اري دورجونس، يعني ديال المستعجل. بحال قلتي اورجونس هي مستعجل، يعني واحد حاجه مستعجله، بحال قلتي شي حاجه شي واحد الخدام مثلا غيتضرب ولا شي حاجه، شتي راه شدت ليه شي حاجه يدو ولا شي سنطه يدو ولا شي حاجه بحال هكاك، كتضرب باش توقف هاد لو سيركوي، باش تنقض داك بنان ولا باش تنقض داك ولا عندك المهم هو العلي ديال ديرجونس بور الحالة الطوارئ. ملي كتكون شي حاجه طارئه كتضربو باش توقف هذاك لو سيركوي، ما دارش واحد الحاجه باش. هذا هو الدور ديالو. من بعد كيكون هاد لاري اس ان شنو هو الدور ديالو؟ اس ان سيت ان بوطون اري. بوطون اري ملي كنبغي نوقف لو سيركوي ديالي، هذا كيكون معايا في لو بيبيتر ديالي، ملي كنبغي نوقف لو سيركوي كنبغي نورك على بوطون اري. من بعد كنجيو كنلقاو هذا سيركوي بالنسبه للكائن 1 وهذا بالنسبه للكائن 2. بون كنلقاو هذا لو بوطون بوسوار 1 هو بوطون بوسوار مارش سونس 1، مارش في يعني في الاتجاه الاول. هذا 13 14. الى شنا هنايا عندنا هاد البورني اللي كتشوفوا هاد ثلاثه هما ديال البويسونس اللي كتشوفوا هذا وهذا، سي بور لا بوبين ديال الكونتاكتور ديال الواشعه. هذا وهذا هو اللي كيمشيو هو اللي كيكونوا في الواشعه ياك، وهما فاش كنركبوا يعني داك 24 ديالنا كتركب هنا الموا هنا والبلوس هنايا باش اليمونتي لينا لا بوينا. هادو هما لي بورني ديال الواشعه. كاين هنا 13 14 هذا تن كونتاكت نورمال فيرمي، نورمال اوفير. هذا كونتاكت نورمال اوفير كيتسمى ديال المانتيان، وهذا هذا 21 22 وهذا نورمال فيرمي، واحد نورمال فيرمي واحد نورمال اوفير. هادو عاقل عليهم، هادو حيت نسالوهم هنايا. بون انا ملي كنورك على هاد لو بوطون بوسوار، ملي كان ابوي ملي كان ابوي على هاد لو بوطون بوسوار اس 3 اس 2 اش كيوقع؟ كيتسد هاد لو كونتاكت، كيتسد هذا، كيدوز ليا ليمونطاسيون لهنا. ملي كيدوز ليمونطاسيون لهنا اش كيوقع؟ كاين كيتاكسيتا، يعني ملي كيتاكسيتا كاين يعني تو لي كونتاكت اللي كيتعلقوا بالكائن كيتبدلوا ليطا ديالهم. كل كونتاكت كيتعلق بالكائن كتبدل ليطا ديالو. اول حاجه غادي نمشيو عندنا هنا الكائن، يعني هاد لي كونتاكت محلولين غادي نتسدوا مزيان. عندنا هنا الكائن هنا الكونتاكت مسدود غادي يتحل. عندنا هنا الكائن هاد الكونتاكت محلول غادي يتسد. ملي غيتسد هاد لو كونتاكت هادشي راه كيوقع في فرمشه تاع اليد، ماشي هذيك كيوقع بسرعه الضوء، يعني غير ابوي ديريكتومون. ملي كنورك على هاد لو بوطون بوسوار كنابوي على هاد لو بوطون بوسوار كما قلتي، هادو غيتسدوا، هذا غادي يتحل، هذا شي يوقع غيتسد. ملي غيتسد هاد لو كورون غيولي دايز ليه لو كورون من هنايا. دونك ملي غنحيد يدي على هاد لو بوطون بوسوار كيبقى لو كورون دايز هنا. هذا شنو هو الدور ديالو؟ كيشد ليا لا طونسيون، il مانتوني داك لاليمونطاسيون لا بوبين، كيمانتوني ليا كيشد ليا داك لاليمونطاسيون باش تبقى لا بوبين اليمونطيه، باش يبقى الموتور خدام. حيت الا حيدنا هذا اون فوا مثلا انا ابوي على هاد لو بوطون بوسوار غير نحيد يدي غيسكت الموتور. دونك هذا شنو هو الدور ديالو؟ سي لو مانتي، يعني كيخلي ليا ليمونطاسيون كيبقى يدوز ليا ليمونطاسيون الموتور باش يبقى خدام. هذا شنو هو الدور ديالو؟ علاش هذا كيتحل؟ هذا هو البروياج. علاش هذا كيتحل؟ باش ما يدوش، باش واخا نابوي على لو بوطون بوسوار ما ندوش ليا ليمونطاسيون لهذا، حيت هذا محلول. هذا ما يخدمش لو سونس لاخر ما يخدمش. وعاوتاني هذا
كما قلنا هاد الكايم غادي تسد حتى هو، غادوز لاليمونطاسيون غتشعل ليا هاد لا لامب. اش غتقول ليا اللامب؟ غتقول ليا راه الموتور اللي مارش. هادي راه غتشعل ديريكتومون باسكو غتقول ليا راه كاينه لا طونسيون، حيت ما كاين لا كونتاكت لا والو. اون فوا كدوز لا طونسيون هي غتشعل هادي، غتقول ليا راه كاينه لا طونسيون. هادو سون دي بوطون دو سيناليزاسيون باش غير باش تشوف اش كاين. اون فوا مثلا نتا كلشي طلعت قاد ديجانكتور هنايا وهاد الفيزيبل قلتي كلشي مزيان، جيتي لقيتي هنا راه ما شعلش هادي، يعني كاين اما هادي مزياناش ولا كاين هاديك شي مشكل هنايا، هذا ما خدامش، هاد الفيزيبل ما خدامش ولا. المهم هادي بور سيناليزاسيون باش تشوف اش واقع بالضبط باش تبين ليك. دونك هادي ديما كتبقى خدامه حيت سو طونسيون، ملي كيدوز لاليمونطاسيون هنايا كتبقى خدامه. هادي اون فوا خدام واحد الموتور كتشعل، اون فوا ان موتور خدام ان كونتاكتور خدام كتشعل، كتعطيك بان لي موتور لي اون مارش. هكاك بون باش نأكدو. فوالا كما قلت لك هادي بويسك هذا خدام، هادي راه عاطينا شعله هنايا كما كتشوف. هادي شعلات باش تبين لنا بلي لا طونسيون راه كاينه، لاليمونطاسيون راه كاينه كما كتشوف. فوالا تقول لك راه لاليمونطاسيون راه كاينه، لاليمونطاسيون هنايا يعني راه دايزه لاليمونطاسيون مزيان. بغيت نشوف هاد لو سيركوي وهو خدام. بون فوالا هنا غادي نشوفو لو سيركوي وهو خدام. فوالا هنا كيما كتشوفو هذا هو لو سيركوي ديالنا وهو خدام. هو الموتور خدام، لو سونس ان خدام. فوالا كما كتشوفو لو سونس ان دابا شتي لو سونس ان هو خدام، كاين ان اكسيتي الموتور خدام في ان سونس. هنا لاليمونطاسيون كما يشوف ديجا هنا يعني الموتور مارش، ها هي راه خدامه. هنا اري ديورجونس كما تشوف، اري ديورجونس اون فوا ابوينا على هاد اري ديورجونس اش وقع؟ حبس لو سيركوي كامل، لو سيركوي كامل حبس مزيان. هنا هادشي كنظن انه يعني كنظن يعني ان الفيديو واضح وباين. اون فوا باش نخدمو داك لو سيركوي الاخر راه باين، غادي نديرو لاري هنايا باش يحبس، عاد نابو على لو بوطون بوسوا راه يخدم لينا في لو بوطون سونس. وكنتمنى ان يعني الشرح يكون مفيد. ان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديد، وما تنساوش تابوناو في القناه باش تشجعونا باش نزيدو يعني نعطيو بلوس دي فور، و يعني الى الملتقى ان شاء الله.